بدينا كنلقاو ديك التوازن زوين اللي خاصو يكون. شعب متحضر وراقي ورجال امن يؤطرون ويواكبون، وشكرا لرجال الامن تا هما، لان صوتنا كيوصل، مطالبنا كتفهم. رجال الامن تا هما بفضلهم باش كنخرج بتروتينات بالليل كنتسركل وانا ما خايفش. السلام عليكم. ابتداء من هذه الليله، ابتداء من هذه الوقفات اللي كانوا هذه العشية هذه وبالليل، بدينا كنلقاو ديك التوازن زوين اللي خاصو يكون. شعب متحضر وراقي عنده مطالب مشروعه، سلاحه السلمية، ورجال امن يؤطرون ويواكبون. نحيدو يؤطرون الا ما عجباتش، يواكبون ويراقبون. عندك تكون شي انفلاتات امنية. بذلك اش كنديرو؟ صوتنا كيوصل، مطالبنا كتفهم، افكارنا كتوضح. كنسدوا الباب على خونة الداخل وما اكثرهم، كنسدوا الباب على مرتزقات الخارج وما اكثرهم، وكنعطيو درس في المعالجة الحضارية لمشاكلنا. وراه الشعب اللي كيمارس الان حقه الدستوري في انه يعبر على نفسه ويخوي المزيوده كما كنقولوا، ما كيدير حتى شي حاجة فيها الغلط. وشكرا لرجال الامن حتى هما، لانه شوفوا واحد الحاجة، انا ولد المغرب، زاديت عشتي مع المغاربة وفضلهم عليا كبير، فضل المواطنين عليا كبير، لان فيهم الاستاذ ديالي وفيهم الطبيب اللي داواني وفيهم السيد اللي خرج لي وراقيه من المقاطعة. بلا ما نفكروا في اللي ما كيديرش خدمته هي هذيك، انا كنقول لكم. وفيهم العدول اللي صاوب لي وراقي باش نتزوج، وفيهم شكون اخر، مول الحانوت اللي كيدير لي كريدي، فيهم مول الزريعات اللي كيدير لي كريدي، بس عبد اللطيف القهوة اللي كيدير لي كريدي، حق الله العظيم ما كنكذب. وفيهم السيد اللي كيصاوب لي طوموبيل، وفيهم بزاف ديال الناس، فيهم الدراري اللي كيخدموا معايا الله يعمرها دار، فيهم الناس اللي كنتلاقاو رجال الامن حتى هما بفضلهم باش كنخرج بالتروتينات بالليل كنتسركل وانا ما خايفش، باش كنمشي نسافر حيت انا خدام في الطريق وما خايفش، باش ما كنفيق على تفرقيع، ما كنعس على تفرقيع. كيخرجوا وليداتي للزنقه بالامان. انا عندي ولد عنده 15 عام دابا كيخرج بوحدي وتقول لي ما تخرجش، خصو يحراش، خصو يطلع راجل، خصو يمشي للزنقه، خصو يشوف شنو كاين. ما نضيعوش هادشي، ما نضيعوش هاد الالفة وهاد الحب اللي بيناتنا. المطالب راه مشروعه، وما بقاش دابا حركة ديال الجن زيد بوحدهم. المغاربة كاملين عندهم كلمة واحدة وعندهم مطالب وخاص اللي يسمع لهم. الله يحفظكم.